صباح النور الغزالات ديالي، كي صبحتوا لاباس عليكم؟ المهم مرحبا بكم على القناه. اول حاجه لايك وتعليق كما العاده، قولوا لي فين كتسكنوا هكا باش كنزيد نتعرف عليكم وكنديروا هكا واحد النوع من الحماس في التعاليق. المهم اليوم نهار جديد ان شاء الله. كما كتشوفوا اليوم الجوله غادي تكون عند النوز. جيسبيغ نلقاو شي حويجات. كما كتعرفوا النوز سي ان ماغازان ديال دي ستوكاج اللي معروف بزاف في فرنسا، كيكونوا الاسمنه رخاصين بزاف وكاين شي حويجات اللي كنلقاوهم غير في نوز. المهم يلا نمشيو نشوفوا شنو كاين. باش نقول لكم البنات، جيت المغازان خاوي، جوج ولا ثلاثه ديال الناس كنتساراو هنايا. هاد السبابيط هذا الستيل ديالو زوين، ما كاينش الثمن. كاينين شي موديلات ديال النضادر زوينين ب 1.99€. كاين اغليفاج في هاد لي بوشيت، كل حاجه والثمن ديالها. هذا 1.50€. وكاينين ديال لي بورت كارت اولا ديروا فيهم الباسبور. كاينه بزاف الالوان والاشكال. الماركه ديالهم زعما زوينه بحال هذا، ديروا فيه التليفون، ديروا فيه الصرف ديالكم. نوريكم كيفاش داير. لقيت هاد لي بورتفوي ديال لا مارك اوريفلام زوينين. كاين هاد الجوج هادو. كاينه ماركه اخرى هكا في الكحل، زعما الكاليتي ديالهم زوينه ماشي الحوايج. كاين شي حاجات من لا مارك اردن الا كتعرفوها نقصين ليهم في الثمن، بحال هذا 2.99€. هذا شي بنيته صغيره سروال. ها نتوما هاد الماركه راه معروفه، مي الحوايج خص تقلاب تكون عندكم الهوايه ديال التقلاب. كاينه لي مايو دبا جينيفر جديد والكاليتي ديالو زوينه ب 6.99€. فن هذا البنيته. كاين هذا الصاك دو فواياج اللي داير 22.99€. هاد لا مارك اوليفير تريلي ان تروك كوم سا، زوين صراحه. كسيوه ديال الاطامه البنات نورمالمون كدير 59€. ما عرفتش شحال دايرين ليها، مي فنه هكا طاي صغيره داير لها 18.99€. حويجات طاي صغيره والوليدات الصغار موجودين، سيروا برعوا وليداتكم. شوفوا هاد لو جيلي من عند ديفغيت كيدير 34.99€، باقي جديد وزوين، دايرين ليه 11.99€. فن البنات فن، ضروري تمشيو تضربوا دويره في نوز. الحوايج ديال التحت هانتوما ان لو غير هو لي طاي كبار ما تلقى 2.99€. فيه 3 فيه 4 لا مارك روغار، وكاينه حتى لا مارك بوما. كاين هاد لا مارك ايفولوديرم لو ميسلير ديالهم شحال دايرين ليه 3.50€. دي بروس بارسا هاد الشكل هذا. كاينه دي بانسو من عند لا مارك هادي 2.50€، يعني ديجا الثمن ديالهم غيكون طالع. مانيكير كاينه بزاف ديال الاشكال ديال بانسو. كاينه هاد لي بيغودي ديال الشعر دايرين 99 سنتيم. ماسك هما باقيين لتحت، لي ماسك لي ساك دو فواياج. صاب لي بقى غير داك الواحد شفتو. هنا داكشي ديال الماكياج. كاينه هاد الماركه هادي كريم دو جور ب ارغان اويل، داير 1.99€. كاينه لي غلوس، كاينه اللوينات زوينين. ماركه سميتها ما عرفتش، ما باينليش مزيان صراحه، شي حاجه ويل قطعات ديال الشعر. المهم كاينه الاغلبيه الغوز. هنا كاينين دي ماسك الكوريين دايرين 99 سنتيم. كاينه بزاف ديال لي فارييتي. هذا جوبونس او شاربون تروس كما كتشوفوا دايرين 49 سنتيم في الالوان. وجابوا بزاف دوك المكملات الغذائيه. هذا النوع ديال هاد لا مارك جوفامين، البرودويات ديالهم كاينين بزاف. هذا سي ان برودوي بيو
كيت دو سوكور بروميي سوان داير 3 € 99. الشكل ديالو ملي كيتحل. كاين جيل دوش ديال لا مارك انرجي فروت و انرجي فروي. التسويق شحال زوين ولكن صغيور فريمون، ديرو فيه غير التليفون. عجبني الديتاي ديال السميطه ديالو. هاد الصاك شحال صحيح زوين، معرفتش الثمن ديالو. هاد السيكان كاملين مفيهمش الثمن. من الداخل داير هكا، هذا غير ديرو هكا للاستعمال اليومي زوين. كاين حتى زيت الخروع، زيت لافوكا والخروع هما اللي كاينين ولا هما اللي بقاو. ما بالياش الثمن البنات. هنا كاين هاد الشامبوان والكونديسيونر ديالو، كاين هاد الكريم ديال اليدين، الصبايغ اندريا لا مارك، هادو لي لانجيت ديال الوجه. وهنا غرين تي شامبو، المهم كاينه ما يدار. ديال اليدين نواد كوكو 1,79 €. وهنا بانت لي هاد الماركه هادي اللي راها كتباع في البارا فارماسي ديال ليكرون SPF 50 fluide solaire SPF 50 très haute protection, zéro parabène, zéro parfum. والثمن اسيادي 1,49 €، غير اللي ما بغاش يدير ليكرون. هميزه هادي فيه بور بو ميكست او غراس، يعني يصلح للبشره المختلطه والدهنيه. ايسكي بيورغا. لي ميني سوشوار ديال الشعر هير دراير داير 4,99 € هكا بوغ لو فواياج اولا الشعر قصير اولا بوغ ديال الرجال. كاين ستوك منه. دي كوسان هكا دايرين 4,50 €. كاين هذا الموديل وهذا الموديل هذا. هنا اريفاج في لا مارك او بي اي كما كتشوفوا، ولكن كاينه غير الالوان المغلوقين. 1,99 € كما دايرين لهم. راكم كتعرفوا هذه الماركه راه اصلا غاليه. كود فلور شحال زوين، داير 5 € شي حاجه. فن لارجونتي وعنده هاد اليد هادي. راه ديال ليمون اون اينوكس دايره 9 € كوميم، ولكن باينه الكاليتي ديالها زوينه. هنا كاينين هاد دي فيغين 6 ديال لي بياس. الفيغ دوزور من عند لا مارك بايركس داير 5,50 €. هذا راه ماشي فيغ، هذا راه غراف ديال العبار، ولكن كاليتي زوينه. انا عندي الصغير ديالو. هنا كاينين هاد لي بوال 11,90 €. دي بواط هكا 1,50 €. لي مول 9,90 €. هادو كيمشيو للفران. شو هاد البيسلات 1,20 €. لي سوطاس زوينين في البيض. هادو داير ليهم 4,50 € تقالين اون بورسولين. وهنا هاد السيكان هادو اللي كنصيفطو بهم الصخره للمغرب دايرين 2,99 €. كاينه الستوك هادو قاص، كاين احسن من دوك اللي فيهم الكاروات. المهم الا بغيتوهم راه كاينين دابا. كاين هاد الكيسان هادو 11,90 €. لو باك فيه 6 بلاطو. كاينه هاد الميغوار هذا 3,99 €. وهنا كاينه واحد طابلو باس ما غاديش تبان لكم، دايره 39,99 €. كاينه هاد القراعي هادو 7,10 €. جاوني كوميم غاليين، ديروا فيهم الزيت جوبونس ديال الشراب. هادو فات في الحمر 1,70 €. زوينين، كاليتي ديالهم زوينه. كاينه هاد الطابلو هذا ولا ايطاجير بحال اللي كانوا جابوا في اكسيون. هنايا دايرين 2,99 €. كاين اللي فون عنده كحل وكاين اللي عنده بيض. زوين هذا، ديروا فيها هكا اون بيتيت ديكوراسيون اولا لي زيبيس بوركوا با. وهادو البواط اون بلاستيك 3,50 €. كاينه مختلف الاحجام. هنا بلا اغراتان لا مارك بايركس داير 5,99 €. صراحه ما غاليش، انا راه شاريه اغلى من هكا. كاينه هاد الانفيزور اللي كديروا فيه الزيت والعطريه هكا ولا الثومه، كيبقى فيه لداخل وكيطلق النسمه ديالو في الزيت. داير 9,60 €.
من هاد لا مارك هادي هوم بريزونس. كاينين لي بواط 1.20 ما غاليينش، ديال الزاج، والكبيره دايره 1.99 في الكري، صراحه ما غاليينش. باين هادي 2.60 وهادي 1.99. اللي كتقلبوا على لي بوكو ديال الزاج راهم كاينين في نوز وحاطين منهم بزاف. الكبير ديال هادو داير 1.99€. ديروا فيهم لي باط هادو يجيو واعرين البنات، سيروا خذوهم. هادي راه الكبيره ديالها. ما دخلت حتى ماغازان كيبيع لي بواط بحال هادو ديال الزاج بهاد الكاليتي هادي ب 1.99€. بس هنا هادو ديال الفخيت ولكن راه اون بورسلين، حساب لي ديال بلاستيك، دايرين 1€. غادي ناخذهم هادو البنات ما غاليينش. كاين اغيفاج في لي ناب دو طابل فريمون زوينين، 130 في 160. كاينه بزاف ديال الموديل. البنات اللي كيعجبوهم هاد لي ناب عيجبوكم الموديلات اللي كاينين، كاينه فريمون لو شوا. لقيت البنات هادو ديال لا صالاد 4.50€، ماركه زوينه هكا، راه اينوكس هذا جو بونس، وما غاليينش وفيهم لي زاريفاج، يعني الا كنتو كتقلبوا عليهم راهم كاينين. كاين هاد لي طابي 3.90€ هكا في الكحل، زوينين. كاينين هاد اللعيبات باش كتوقفوا التليفون، عرفتش تبان لكم في الصوره مزيان، ولكن ما لقيتش الثمن. كاينين في الالوان. فيغ دوزور ديال الدجاج داير 75 سنتيم، رخله البنات. غادي ناخذ واحد لماما. وهادو البونبون اللي كنحطوا عليها الحاجه ولكن اكستنسيبل، فنه 2.50€. جوي هكا ديال ميني، هاد لي ليفغ ديال وليدات الصغار، كاينه فريمون لو شوا. برانسيس دي نيج، كاين ما يدار بحال هذا داير الثمن ديالو والله ما بان لي. داكشي ديال وليدات الصغار موجود، ما غاديش نقول لكم الاثمنه. هكا لي بيبي، لي دودون، لي جو، لي ليفغ. هنا كاينه بانوا ليا لي بتيت تروس ديال البنيتات، حتى هما ما غاليينش. هكا اتيم المدرسه، شوفوا هذا 1.95€. هذا البنات عرفتش نسميهم، هكا تعلقوهم في الحيط، فيهم دي سيتاسيون كيتعلقوا من هنا. وكاينه هذا الموديل هذا هوم از اور هابي بليس، دايرين 1.99€. كاينين في الالوان، كاينه هذه في الغوز، كاينه في الابيض. شوفوا هذه شحال زوينه. المهم كاينه فيهم الموديلات. فنين 6 ب2.99€. عندهم التحت ديالهم في اللوينات. وهاد البواطات ديال اتاي دايرين 99 سنتيم. هادو حمقوني، غادي ناخذ منهم. الصف الوحيد اللي بقى ولكن واحد مهرس، غادي نشوف لا لقيتها فشي بلاصه اخرى. هادو هما الموديلات اللي كاينين في الابيض وفي الكحل. كاين اللي فيهم تيير، كاين اللي فيهم تي تايم، كاين اللي فيهم هكا طاس. كاينين هادو البنات، هاد القريعات 2.99€. هنا كيبيعوهم غاليين على اكسيون على ايكيا. هاد لي بواط هادو بحال اللي كاينين في اكسيون 2.99€. وهادو الكبار ديال اللي وريتكم قبيله، هادي بحال دابا ديروا فيها سباكيتي 3.20€. ما غالياش. هاد الصغيره هادي 1.50€. هادو هما اللي بقاو. شنو لقيت هنا بحق ما لقيتش الثمن. هكا ديروا فيها شميعه زوينه في لارجونتي. لي زاريفاج البنات، هاد اللعيبات هادو بلا كلوش ديالهم عندهم صراحه. هو كانوا سامبل، كانوا غيكونوا زوين. الثاني في الاحمر ماش كيبان لكم. هادو دايرين 1.75€. زوينه. ديروا هكا الزبده، تحطوا فيها دي ماكارون، هكا شي حاجه بوغ ديكوري لا طابل.
وصف الالوان دايرين 4 €70. لا مارك لا طاي كاينه غير 90 في 190. كاينين في اللوينات هادو البنات ديال الخشبه البنات 1,99€. الكاليتي ديالهم زوينه بزاف، وكاينه ديفيرونت فاريتي كما كتشوفوا. وهنا بانوا ليا هاد لي تيغوار ديال الديكوراسيون دايرين 3,99€. ديروا فيهم هكا لي بيجو اولا السويرتات اللي بغيتو. الصراحه فنين هكا، عندهم هاد الديطايرجيلات بالدوغي. البنات غير نتوما قلبوا، كاينين اللي هكا مهرسين اولا مشقوقين، قلبوا مزيان حتى تلقاو شي حاجه. هذا راه غير وسخ، حتى تلقاو شي حاجه هكا سينو تقدروا تعاودوا تصبغوهم. الصراحه فنين. ديكوراسيون ميغال 350 زوينين هادو، فنين الصراحه. ديروهم هكا في الحيط وحده حدا وحده. بلونش ديال بريزونطاسيون 3,99€، ولكن راها ثقيله. كاين بزاف ديال المول اللي جابو ما غادياش نقدر نصورهم. 3,50€ حيت حدايا البائعه. هادو ديال لي طاخت 2,99€. وكاينه هادو اللي كيتفتحوا 4,50€. بايركس بهاد لا فورم 2,50€، ولا هاد لا مارك او كويزين فنه. دايرين 2,89€، راهم كبارين. شوف شنو لقيت البنات، داكشي اللي كيعجبني ديال الباتيسري 5,95€. غوسيت هادو خاص بالشوكولا فن. هذا لي فيغين تو سكي فيغين موسوعه. وهذا البوفي دو ديسير 200 غوسيت، حتى هو 4,95€. لي بواط هيرميتيك راه كاينه في الاشكال والانواع. هادو ديال 2,99€. المهم كل حاجه وثمن. هذه 2,50€. هادو عندهم سيستم ديال الفيرميتور مبدل كما كتشوفوا. دائما كيجيبوهم 6 ب4,50€ هكا. هاد لاكام ديال لي طاس اللي كدير 1,70€. فنين هادو. وكاينه الصلادي ديالهم. شحال كيدير الصلادي؟ ما عرفتش شحال الثمن. هاسي الي لا 6,40€، ولكن راه الكاليتي ديالها واعره. شوفوا كي دايره الطابيه البنات شحال زويونين وقاصحين، مكتوبه فيهم ويلكم هنايا. فنين. مغاديش نقول لكم الثمن حيت خصني نهزها كامله. الا كانت هذه بحالها راه 4,99€. 3,50€. المهم هو ديال الكوكتيل، تقدروا ديروا فيه اللي بغيتو. عنده داك السبور ولي بواط مازالين تبارك الله. هذه 1,99€ البنات. فنين. هذا اللي كيتعلق بالدوشه البنات داير 3,99€. الكاليتي ديالو غزاله. طاس هكا 1,20€. ديال الصابون 2,50€. هنا كاينين لي كوك ديال الايفون 6 ديال هكا ديال الفوت. كاينين لي طاس نفس التيم. كاينه هادو فيهم بورت كلي دايرين 50 سنتيم. لي تروس البنيتات الولاد كاينين التيم ديال الكره. هنا كاين هاد دي فوتر هادو اللي دايرين 3,95€. طاس 1,99€. المهم هاد لي بواط ديجا وريتهم لكم دايرين 99 سنتيم ديال اتاي. هنا هاد لي فوتر 7,95€. بواطه بحال هكا اللي عندكم وليدات صغار. ديال الاخر ديال لي بواط اولا ديال لي جار 1,20€. فنين البنات ديال الزاج. وعندهم الغطايه هكا في الغوز جولد، في الغوز جولد. وهادو الطوالين 3,99€. عندهم الغطايه اون لياج. كاينه هاد الكيت هذا فاش ديروا الباتي. كنت درت معكم واحد الغوسيت شفتوه، ما عرفتش الثمن ديالو 8,89€. وهذا موغ ما عرفتش الثمن ديالو.
كاينين هادو البنات اللي كيمشيو للفران، هادو كيجيبوهم مره انورو 99. لا غلاء لا مسلم. كاينه منهم ستوك وكاينه هذا الموديل هذا 2 اورو 50 مربع. هادو راه كيمشيو للفران. الكبيره ديالهم البنات دايره 1 اورو 50. يعني الا كتقلبوا على القراعي ديال لي رونجمون سيروا عند نوز. صراحه زوينين. عندي دوك الصغيورين ديال اكسيون نفس الموديل، غير هادو كبارين ديروا فيهم لي بات اتاي السكر اللي بغيتو. كاينه هاد لي طاس و لي سوطاس ديالهم فيها 6 مي الثمن 3 اورو 20. صافا هذا الصغيور. نو الكبارين اللي 3 اورو 20 هادو غادي يكونوا قل واحد الدبانه قنطاطنيه البنات. كوبيل على شكل قلب في الاحمر 30 سنتيم. شنو تقدروا ديروا فيهم؟ ما مكتوب والو. جو بونس بور لي صوص اولا كيمشيو للفران، مي فريمون صغيورين. توجور في لي قراعي. هاد النهار ديال القراعي 3 اورو 20 هادو ديال الزاج، وعندهم الغطايه هكا في هاد الزرق. شنو لقيتها البنات؟ هادي جو بونس كيديروا فيها لي سكارغو، وتقدروا ديروا فيها البيض. انا جاتني ديال البيض اسيت اوف فوالا ديال البيض. كاينه هاد اللون، كاينه هاد اللون فنين، ودايرين 5 اورو. ماشي هو الثمن اللي غادي يتباعوا به لقاش ما مكتوبش الثمن. هاد لي ديكوراسيون الوغ ميزان ما لقيتش الثمن. كاينه هادي ديال الثومه الحكاكه دايره 2 و50. هنا هادو البنات دايرين غير 90 سنتيم. الكاليتي ديالهم زوينه، غير الالوان كاينه في الخضر. وكاينه هذا الموديل هذا 1 اورو 80. هاد لا مارك هادي راها معروفه. كاينه هاد الكوفري فيه 2 ديال لي طاس ب 3 اورو 10 كتعطيوه كادو الشكل ديالو. كاينين هاد لي طاس ديال السكر ب 1 اورو 50 هكا. عجبوني هادو، شوفوا الشكل ديالهم. هاد لي بول ب 1 اورو 60. الكاليتي ديالهم زوينه، وفيهم هاد دي بول فيرسور وما عرفتش كنسميهم هكا كتخويو بهم زوينين. وهادو دايرين، هادو احسن من الاخرين اللي وريتكم قبيله 2 30. الثمن ديالهم زايد. بونس ديال الشوكولاته البنات مي بانوا ليا دغيا غاديين يتهرسوا. الجمال ديال لي بواط راهم صغيورين ب 2 اورو 60. فيهم هاد ليفي هذا كيبريو فنه هادي البنات. 2 اورو و50 ماشي 2 اورو 60. كاين هاد الموديل وهاد الموديل هما اللي بقاو. البنات شنو لقيت؟ هاد السيكان هادو في الصيف كيجيو زوينين، داير 6 اورو 99 فنين. السمطه نفس لا ماتيير، وكاينه اللي عندهم السميطه هكا. هادو صغيورين باغ كونط شويه، عندهم السمطه في الماغو زوين فنين. كاينين دوطخ بلونش البنات 3 اورو 99 هكا. هاد الخشب هذا، وكاينين فيهم الاشكال. كاينه كذلك هاد اللولو ديال هكا المغارف 3 اورو 50 مجموعين. الكويميلات ب 14 اورو و50 ها هما كبارين. هاد لابواط نورمالمون كديروا فيها هكا الربيع، وهذا كتغاردي لا فريشور ديال الحوايج الخضرين. مي ما لقيتش الثمن. هذه هي. غادي نسول في لاكاس. ريدكتور دو سياج في سي لوليدات الصغار 1 اورو 50. فيهم شكيلات زوينين. داكشي ديال الحلوى يا فريمون لو شوا. سي اون كريم على فاني. هنا هذاك الشوكولات اللي كنزوقوا به. كاين المنسمات هما غاليينش بهاد لا مارك دكتور اوت كير 49 سنتيم. هذه النكهه ديال هذا كولورون اليمونتير. المهم كاينه بزاف البنات.
دونك كنتمنى الجوله ديال اليوم تعجبكم. جو بونس غادي نقسم الفيديو على جوج. كنتمنى الفيديو تعجبكم، تشجعوني كما العاده، وكنقول لكم الى الفيديو القادم ان شاء الله، وبسلام عليكم.